السلام عليكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نخدمو la manche tailleur. كيما شفتوا la fois passée خدمنا la manche de base. اللي ما شافش الفيديو يشوفها، نحطها لكم في صندوق الوصف وشوفوا. تجيبوا la manche de base تاعكم، تعاودوا ترسموها. هاني عاودت رسمتها كيما هكا. هايلا دوك تشوفوا واش غادي نخدموا étape par étape. Bon، نقسمو هنايا راه مقسوم على اثنين، نعاودو نقسمو على ربعة. نقسموه على ربعة. نحسبو هاد المسافة ونقسموها على اثنين. هنا تاني نحسبو هاد المسافة ونقسموها على اثنين. نجينا هكا. نقسموها على ربعة. من بعد هاد la partie هادي، هاد la partie نعاودو نقسموها على اثنين. هادي نقسموها على اثنين، نعبرو منها شحال عندنا، نقسموها على اثنين comme ça، نديرو خط. ها هي جينا كيما هكا. Bon c'est bon، كيما قلنا هذا قسمناه على ربعة وهاد la partie قسمناها على اثنين. نجيو هنايا في l'emmanchure، هنايا نعينو نقطة telle que تكون égale à 5 سنتيمتر. نجيو هنايا هكا نبقاو نحوسو تكون عندنا 5 سنتيمتر هكا، منا هكا نحوسو AB، نسموها AB، tel que AB égale à 5 سنتيمتر. منا هاهي AB، ونديرو خط هكا ال pointillé هكا، ونجيو لهنايا E، هاد النقطة هادي نسميوها E، ونديرو نقطة واحدة أخرى EF، tel que EF égale à 0,5 سنتيمتر. نجيو هنا ونديرو 0,5 سنتيمتر هكا، هادي F، EF égale à 0,5 سنتيمتر. غير تبعو ب les étapes دوك تفهمو. نعاودو نجيو لهنايا نسميو هاد النقطة G، ونعينو نقطة واحدة أخرى H، tel que GH égale à 0,5 سنتيمتر. هنايا 0,5، GH égale à 0,5 سنتيمتر. جينا هنايا GH، نعاودو نديرو هنايا بالتناظر، غادي نعينو بالتناظر AD. عندنا هنايا B و C، عندي هذه B C هنايا هكا، ها هي هكا، هذه BC. غادي بالتناظر مع هنايا نعينو AD. نرسمو كيما هكا، نعبرو هاد المسافة شحال فيها، ونديرو هاد المسافة كيفها، ونرسمو le même dessin هنا، la même courbe نديروها هنايا AD. Bon، درنا AB، درنا AD، درنا FE، ودرنا GH. دروك غادي نربطو ما بين AFH. هيا تجي comme ça AFH. H. من بعد نجيو هنايا في la partie gauche، نجيو هنايا نعينو IJ. هنايا هاد l'intersection نسموها I، هاد l'intersection I، ونديرو نقطة واحدة أخرى IJ tel que IJ égale à 5 سنتيمتر. نديرو هنايا هكا égale à 5 سنتيمتر، ها هي IJ. من بعد نجيو هنايا ونديرو هاد النقطة نسميوها L، ونعينو نقطة واحدة أخرى نسموها M tel que LM égale à تاني 5 سنتيمتر، منا 5 سنتيمتر. LM égale à 5 سنتيمتر. C'est bon، درنا هاد le point M. بعد نجيو هنايا عند H، عند le point H ب l'équerre نديرو une ligne، ها هي le point H، نديرو ب l'équerre une ligne comme ça هكا، ونعينو النقطة N tel que N HN. كيفاش نجبروها HN؟ شنديرو؟ نديرو هاد le point N يجي هنايا par exemple هاد le point N. بعد نجيو هنايا من J ل D une courbe هكا، ولا بيديكم نرسمو هكا. نربطو ما بين le point J le point D. C'est bon. من بعد نجيو هنايا J مع M، normalement بال perroquet هكا une courbe خفيفة هنايا هكا هكا une courbe خفيفة. نجيو نربطو تاني ما بين M وال N، تاني une courbe خفيفة هكا. نتوما ديرو بال perroquet نتحصلوا على هادي. هاهي نتحصلوا على J D A F H N M J. هيا c'est bon، كملنا هاد la partie 1. دروك نجيو le point F، هنايا هاد le point F ونعينو نقطة واحدة أخرى O tel que FO égale à 5 سنتيمتر. ها هو le point، هذا le point O. من بعد نجيو نديرو le point واحد اخر، un point واحد اخر سموه P. هذاك le point tel que HP égale à 5 cm. من le point H هنايا، من le point H نديرو un point واحد اخر P égale à 5 cm، HP égale à 5 cm. هيا ونربطو B O P، هيا هكا. جينا هكا من بعد نعينو un point واحد اخر سموه R، يجي هنايا من le point L R égale à شحال عندنا 2.5، L R égale à 2.5. هاد le point سموه R، هذا le point R. من بعد نجيو هنايا من le point I، هنا من le point I نربطو هنايا هكا normalement بال perroquet ثاني هنايا بال هكا une courbe تجي، ما تجيش une ligne droite، une courbe من عند le point R حتى le point N هكا. نجيو ها. تجي كيما هكا مع la manche. ها هي تجيك هاد la partie I، هاد la courbe B O P N R I. هذه la deuxième partie la manche. نتوما تعاودوا ترسموها هكا في جهة واحدة اخرى باش تقدروا تمقسوا كيما هكا. Bon حاجة خفيفة. كما قلنا ها هو يخرج لكم كيما هكا. انا قلته في ورقة واحدة اخرى ومقصاش باش يبان. Toujours قلنا هذا à l'échelle réduite، نتوما خدموا ب les mesures تاعكم exactes، يجيكم كبير ويجيكم شباب وباين. C'est bon، هذه هي la manche tailleur. Il suffit غير تبعوا كيما نقولوا les étapes، étape par étape تجيكم سهلة. ونتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله. ولا ما فهمتوش الاخر كونتاكتيونا في le groupe ولا في les commentaires. سلام.